نسمي الله بقى ونبدأ مع بعض الدرس الثالث في الوحدة الرابعة، والدرس اللي قبل الأخير من المنهج بيتكلم طبعا على الحضارة الرومانية. نبدأ ندرس الحضارة الرومانية زيها زي أي حضارة قبل كده أخدناها، زي الحضارة العراقية، زي الحضارة الفينيقية، زي الحضارة اليونانية والحضارة المصرية. نعرف تفاصيل أكتر عن الحضارة دي وظروف نشأتها وتفاصيلها بقت إذا كانت مظاهر الحضارة فيها أو حتى إزاي بدأت وإزاي كمان انتهت. ففي الدرس ده هناخد نشأة روما وتوسعاتها، إزاي بدأت الإمبراطورية الرومانية دي أصلا تظهر، وليه البحر المتوسط كان بيتقال عليه زمان اصلا باسم بحر الروم، نظرا طبعا لسيطرة الامبراطورية الرومانية بالكامل عليه. ده اللي هنشوفه بالظبط بقى واحنا بنتكلم مع بعض في الدرس. نبدأ بتأسيس روما او بداية تأسيس روما. روما تأسست طبعا في القرن الثامن قبل الميلاد. ده بداية تأسيس الإمبراطورية الرومانية سنة بالتحديد 753، بداية تأسيس طبعا الإمبراطورية. روما دخلت في حروب كتير جدا، حروب جوه القارة داخل قارة أوروبا وحروب خارج قارة أوروبا. بدأت طبعا بداية توسعات روما كانت على جيرانها في شبه الجزيرة الإيطالية. دخلت روما في حروب كتير مع جيرانها متشابهة في ذلك مع الدويلات السومرية، كان نفس الكلام كده. الدويلات السومرية كلها دخلت في حروب ضد بعض كان في العراق. ثم بعد ما سيطرت على شبه الجزيرة الإيطالية بالكامل اتجهت بحروبها نحو مدينة قرطاجة. مدينة قرطاجة اللي هي كانت تابعة للحضارة الفينيقية. استمرت الحروب اللي ما بين روما وما بين قرطاجة ل 100 عام، قرن بالكامل. 100 سنة بيحاربوا بعض. اتسمت وعرفت هذه الحرب باسم الحروب البونية. الحروب البونية دي حروب خاضتها روما واستمرت لمدة 100 عام، 100 سنة، وكانت لأسباب سياسية، رغبة في السيطرة طبعا على قرطاجة، وأسباب اقتصادية، رغبة في السيطرة على التجارة بتاعة البحر المتوسط، لأن قرطاجة دي كانت مدينة تجارية كبيرة جدا، ودي من أهم المستعمرات، وخدناها في فينيقيا وقلنا إنها كانت بتتفوق على المدن الفينيقية أساسا. وفعلا قدرت تسيطر على شمال غرب افريقيا بالتحديد، فكده سيطرت على جيرانها شبه الجزيرة الإيطالية، ثم سيطرت على قرطاجة، ودي منطقة موجودة في شمال غرب افريقيا. ثم بعد ذلك اتجهت بحروبها مع مقدونيا. مقدونيا في بلاد اليونان. بدأت انها تدخل في حروب ضد مقدونيا اللي هي بلاد اليونان يعني، تتدخل روما في شؤون اليونان. بقت روما اللي بتتحكم في كل او في الحياة السياسية عامة في روما او في اليونان اسف. كمان تحويل مقدونيا الى ولاية رومانية. بدأت مقدونيا دي تبقى تابعة للإمبراطورية الرومانية. ومن بعد مقدونيا طبعا بقت كل بلاد اليونان بقى، سواء بقت أثينا بسبارتا بمقدونيا بكل بلاد اليونان تحت السيطرة الرومانية. في نفس الوقت بالتحديد اللي سقطت فيه قرطاجة سقطت فيه مقدونيا. يعني ايه؟ يعني تزامنت سيطرة روما، كانت في نفس الفترة في نفس الوقت قرطاجة ومقدونيا سيطرت عليهم روما مع بعض. وبدأت روما تتجه في حروبها بعد كده للشرق. للشرق يعني هتيجي مصر. استطاعت روما مد سيطرتها طبعا إلى سوريا، سيطرت على سوريا وأصبحت ولاية رومانية. ثم بعد كده مدت نفوذها أكتر وفكرت في السيطرة على مصر، وفعلا ده حصل فعلا بعد معركة أكتيوم البحرية اللي هي انهزمت فيها الملكة كليوباترا، وأصبحت روما أو أصبحت مصر يعني ولاية رومانية في الفترة دي. وبسقوط روما ومصر في أيدي الرومان أصبح البحر المتوسط بحيرة رومانية بسبب كثرة اتساع الأراضي الرومانية. سموا البحر المتوسط ده أساسا في الوقت ده باسم بحر الروم، لأن الإمبراطورية أو أراضي الإمبراطورية الرومانية كانت تحيط به من جميع الجهات. وفي الفترة دي أصبحت روما هي سيدة العالم القديم بلا منازع. فطبعا أقصى اتساع للإمبراطورية الرومانية حيث لما سيطرت على البحر المتوسط. طب انتهت آخر حضارة سيطرت عليها في البحر المتوسط كانت مين؟ كانت مصر.
طب الامبراطورية الرومانية شملت اراضي من مختلفة؟ ايوه طبعا. زي فين؟ زي جنوب اوروبا، زي شمال افريقيا، زي غرب اسيا. دي كلها طبعا اماكن كتيرة جدا سيطرت عليها الامبراطورية الرومانية. تعال نشوف تاني حاجة وهي مظاهر الحضارة الرومانية. ازاي الحضارة عندهم والتواصل مع مصر ازاي تم؟ نبدأ ندرس الحياة السياسية طبعا في روما. روما هي كانت عاصمة الدولة التي نشأت في إيطاليا، كانت هي المركز بتاع الحكم، ومرت بثلاث فترات سياسية مختلفة. أول فترة هو النظام الملكي، ثم النظام الجمهوري، ثم النظام الإمبراطوري. نبدأ نشوف بقى كل فترة وإزاي كان الوضع فيها في روما. النظام الملكي كان نظام قائم على فرد واحد، شخص واحد هو اللي بيدير الدولة، هو اللي بيسيطر عليها، هو اللي في ايده كل السلطات، يعني بيتدخل في كل حاجة فعلا في البلد. وده بسميه نظام عدم الفصل بين السلطات. لما يبقى شخص واحد هو اللي بيعمل كل حاجة بسميه عدم الفصل بين السلطات. الملك ده كان بيحكم مدى الحياة لحد ما يموت، ويورث الحكم لمن بعده. لما بيموت بيجي حد من بعده يتولى الحكم، ابنه مثلا. طيب النظام الملكي ده كان بيتكون من كام عنصر؟ كان من 3 عناصر، تعال نشوفهم. اول حاجة هو الملك. الملك ده كانت بتتركز بيده جميع السلطات. السلطة الدينية، أي احتفال ديني، أي حاجة تخص الدين تلاقي الملك موجود فيها. سلطة قضائية بالفصل في النزاعات والمحاكم تلاقي الملك موجود. سياسية، مين اللي بيدير البلد؟ الملك هو اللي بيحكم. عسكرية، في الجيش لما كان الجيش بيروح يحارب كان الملك برضه بيبقى موجود. فكل حاجة حرفيا كانت تحت سيطرة الملك في الفترة دي. ده غير ان هو بيحكم مدى الحياة، هيفضل موجود لحد ما يموت. وعقب وفاته، لما يموت يعني بعد وفاته، يتم اختيار نائب له. هنجيب واحد كده يحكم لمدة 5 أيام لحد ما نختار ملك جديد ونقول له شكرا كتر خيرك، الراجل اللي جه يحكم لمدة 5 أيام دول. طيب تاني سلطة اسمها مجلس الشيوخ. مجلس الشيوخ ده كان اسمه السيناتو. مجلس الشيوخ كان بيتكون من 300 عضو من الارستقراطيين. 300 شخص كانوا موجودين، وكانوا بيتكون منه المجلس ده. المجلس ده كان مجلس استشاري للملك، يعني ليه سلطة استشارية، ما كانش بياخد برأيه، يعني من الآخر ما كانش ليه أي لازمة. الملك كده كان بيجتمع بيهم لو مخنوق ولا متضايق يرفهوا عنه شوية كده ويتكلموا معاه وكده، لكن لا كان بياخد قرارات ولا كان بيتحكم في حاجة ولا ليه أصلا سلطة أساسا. طيب كان بيتكون طبعا من 300 عضو من الارستقراطيين اللي هم الناس الأغنياء، وده طبعا تقسيم طبقي لأن لازم يكون معاك فلوس عشان تدخل تبع المجلس السيناتو. بيجي من بعد كده رقم 3 في النظام الملكي جمعية الأحياء. جمعية الأحياء دي كان يمثل أحياء روما، المناطق اللي في روما. روما كانت متقسمة ل 30 حي، 30 مكان كده، عامل زي 30 محافظة مثلا كده ولا حاجة. ثم إن الأحياء دي كلها اندمجت هذه الأحياء وبقوا 3 أحياء فقط، 3 مناطق يعني. دي تعتبر بمثابة مجلس شعبي يجتمع أعضاؤه بأمر من الملك. الملك هو اللي بيدعيهم يقول لهم يا جماعة تعالوا احضروا، عايزين نتكلم على أي حاجة بتخص الشعب، الشعب بيعاني من مشاكل إيه، ويشوف بقى مشاكل الشعب ويبدأ إن هو يحل المشاكل دي إيه. طيب كمان هنا بيقول لك بقى إزاي انتهى النظام الملكي. النظام الملكي هنا انتهى عن طريق الارستقراطيون. قرر الارستقراطيين دول الثورة على الملك روما اللي هو كان اسمه تاركوينوس. الارستقراطيون اول ما شافوا ان الملك تاركوينوس عايز ياخد كل فلوسهم، ياخد كل مصالحهم، ياخد كل ممتلكاتهم، طبعا ما سكتوش، سخنوا الشعب الروماني على الملك. راحوا للشعب قالوا له انتوا ازاي ساكتين على الملك تاركوينوس؟ انتوا ما تعرفوش ان الملك ده ما بيحسش بيكم ولا بيحس بمشاكلكم ولا معبركم اصلا؟ انتوا ازاي ساكتين له كده؟
فسخنوا الشعب الروماني على الملك تركوينوس. تاني حاجة تعديه على التقاليد الرومانية. الملك ده انتوا ازاي سمحتوا ان هو يتجوز من بره روما؟ دي طبعا عندهم كانت حاجة كبيرة جدا ما يتسكتش عليها. فبسبب بقى ان الملك عامل الارستقراطيون معاملة وحشة، بدأ الارستقراطيون يظهروا بقت يشتغلوا على عدم احساس الملك بمعاناة الشعب وتعديه على التقاليد الرومانية وهكذا. فبدأ الشعب ان هو يعمل ثورة كبيرة، وتم اسقاط النظام الملكي في الاخر واعلان الارستقراطيون تاني نظام عندنا، وهو طبعا النظام الجمهوري. فعندك كده الملك تركوينوس ده ما كانش بيشتغل عشان شعبه او حتى عشان تقدم شعبه. الملك تركوينوس ده كان عكس الملك سولون. فهنا بتظهر علاقة تناقض، الاتنين عكس بعض. في ملك كان بيحب شعبه وخفض الضرائب بالرغم ان هو كان غني، نزل للشعب وتواضع، اللي هو سولون بتاع اليونان. وعندك هنا تركوينوس بتاع الرومان، الاتنين ما بينهم طبعا علاقة تناقض كبيرة جدا، الاتنين عكس بعض اصلا. طيب دخلنا بعد كده بقى لما انتهى النظام الملكي بدأنا نظام تاني اسمه النظام الجمهوري. النظام الجمهوري ده نظام حكم يقوم على أساس تقسيم السلطات وتوزيعها بين هيئات متعددة. النظام ده هيقسم كل واحد يقوم بإيه. انت مثلا السلطة التشريعية دي بتحط قوانين، السلطة القضائية دي بتفصل بين الناس، السلطة التنفيذية دي الحكومة، وهكذا بقى. نبدأ كل واحد يشتغل شغلانته من الآخر. طب النظام الجمهوري كان بيتكون من ايه؟ من عندك القنصلان، كان في 2 اللي بيحكموا مش واحد بس، كانوا بيتسموا باسم القنصلان. هما 2 من الحكام ينتخبان سنويا لمدة عام واحد. 2 بيتم اختيارهم لمدة سنة واحدة، بعد كده نعمل انتخابات جديدة ونجيب 2 تانيين. ويتم الانتخاب او يتم الاختيار عن طريق الانتخاب المباشر. يعني احنا مش بنعمل بقى زي الانتخابات دلوقتي عندنا في مصر ونبدأ انتخابات بقى وصناديق ومدارس ولجان لا، هم الشعب بينزل في الشارع ويقولوا تحيا الملك مش عارف ايه وهكذا بقى. ده اللي هو الانتخاب المباشر. فدول كانت سلطتهم نقدر نقول عليها انها مؤقتة، لانهم مش هيفضلوا موجودين على طول يعني. طيب عندك كمان مجلس الشيوخ، نفس مجلس الشيوخ اللي هو السيناتو. ركز بقى في الحتة اللي جايه دي. مجلس الشيوخ هنا برضه كان بيتكون من 300 عضو من الارستقراطيون. بس ايه الفرق بقى؟ مجلس الشيوخ في النظام الجمهوري اللي انا بقول فيه دلوقتي، ومجلس الشيوخ في النظام الملكي اللي كان قبل ده. لو شاطر هاتها لوحدك، ان الاتنين دور مجلس الشيوخ فيهم مختلف. في النظام الملكي ما كانش لهم اي 60 لازمة، انما مجلس الشيوخ في النظام الجمهوري لا، ده اللي في ايده كل السلطات، هو اللي بيدير الشؤون البلاد السياسية، الحكم هو اللي بيحكم. كمان هنا بيقول لك بيدير السياسة التشريعية، هو اللي بيحط قوانين. الاقتصادية هو اللي بيتحكم في التجارة والزراعة والصناعة. العسكرية هو اللي بيتولى الجيش. يعني تقدر تقول ان السلطة الفعلية في روما بعد القضاء على النظام الملكي كانت في ايد مجلس الشيوخ، هو اللي بيتحكم في كل حاجة وأي حاجة حرفيا. فده طبعا حاجة مختلفة جدا. زائد ان النظام الجمهور او النظام اللي هو الجمهوري في روما كان نظام ارستقراطي ولم يكن نظام ديمقراطي، لان السلطة كانت بتتمركز في ايد شخص واحد او ناس معينين اللي هم الارستقراطيون. طيب تعال نشوف تالت حاجة اللي هي جمعية القبائل. ايه هي جمعية القبائل دي بقى؟ جمعية القبائل دي بيقولك هي تطور للجمعية الشعبية. الجمعية الشعبية اللي كانت موجودة في اسبرطة، وكانت برضو بتنعقد على دعوة احد نقباء العامة. واحد من الناس بيجي يعمل اجتماع يدعيهم، يلا يا جماعة تعالوا هنعمل اجتماع على الضيق كده الكل يحضر. كمان في عندي نقباء العامة. نقباء العامة دول هم همزة الوصل بين الحكومة وبين العامة. يعني دول اللي بينقلوا مشاكل العامة لحكام المدينة، بيروحوا يقولوا والله للحكام الشعب بيعاني من كذا وكذا وكذا وكذا.
وهم اللي بياخدوا اوامر الحكومة ينقلوها للناس. الحكومة والله بتطلب منكم كذا وكذا وكذا وكذا. يبقى نقباء العامة دول في النظام الجمهوري في روما كانوا همزة الوصل بين الدولة والعامة. يعني تقدر تقول ان هم معاهم سلطة تنفيذية، لان لهم قرارات وبياخدوا اوامر وكده. ده بالنسبة طبعا للنقباء العامة. طب تعال نشوف بقى الديمقراطية في روما عاملة ازاي. لم يكن النظام الجمهوري في روما ديمقراطيا بمعنى الكلمة. يعني ما كانش فعلا كل واحد بيعبر عن رأيه وكده والناس بتاخد حقها، لا طبعا. فبالرغم من منح النظام الجمهوري للعامة حقوقا كفلت لهم المساواة، يعني ادولهم حقهم، إلا أنها كانت مساواة شكلية. ليه؟ حيث كان العامة يميلون لانتخاب مرشحين ينتمون لأسر من الأشراف. يعني إيه؟ يعني من الآخر كده عشان تفهم الحتة دي كلها على بعضها، كان الجماعة الأرستقراطيون بيجيبوا ناس من الأشراف من الأغنياء وبيوروهم للشعب. بصوا يا شعب، احنا جبنا لكم 3 4 همت، اختاروا منهم 2 بقى يبقوا قنصلين. فانت كده ما اديتنيش حرية ان انا اختار، انت اللي جايب لي الناس دي اصلا. انت ما سبتنيش اختار حد من العامة، لا، انت جاي تفرض عليا 5 وتقول لي اختار منهم 2. هو انت كده سبتني اعبر عن رأيي؟ لا طبعا. فعشان كده ان الديمقراطية لم تكن كاملة. يعني ايه؟ تشابهت الديمقراطية بتاعت روما مع الديمقراطية بتاعت أثينا في انهم هما الاتنين بيسيطر عليهم الارستقراطيين. فطبعا الديمقراطية ما كانتش كاملة. تمام. الديكتاتورية دي عندي طبعا لما تكون السلطة كلها بتتمركز في يد فرد واحد، شخص واحد هو اللي بيتحكم في كل حاجة، هو اللي بيعمل كل حاجة، هو اللي بينفذ كل حاجة، فدي بقول عليها ديكتاتورية. طيب تعال نشوف تالت نظام. كده خدنا النظام الملكي، خدنا كمان النظام الجمهوري، فاضل عندي النظام الامبراطوري. النظام الامبراطوري ده بقى بيقول لك عصر الامبراطورية الرومانية، الفترة بتاعت الامبراطورية بقى والحكم، وخاصة اللي هو اكتافيوس، لان بدأ النظام الامبراطوري في عهد اكتافيوس اللي مجلس الشيوخ هيديله بعد شوية لقب اغسطس. تعال نشوف عندي هنا بدأ بقى أو بعد سيطرة القائد اكتافيوس على مصر في معركة اكتيوم البحرية، مجلس الشيوخ طبعا كان بيطبل لاكتافيوس فقال له احنا هنديك لقب اغسطس. يعني ايه لقب اغسطس؟ يعني الحاكم الفعلي العظيم المبجل الكل في الكل. ده لقب، يعني تفسير لقب اغسطس هناك في روما. وبذلك اصبح اول امبراطور روماني، اول واحد ياخد لقب امبراطور على روما. الراجل ده كان ذكي جدا، أدرك أكتافيوس أن أمن روما القومي هيتحقق لما ينفذ 4 حاجات. إزاي يحمي الإمبراطورية الرومانية؟ من خلال إنهاء الانقسامات بين القادة العسكريين الرومان، بدأ يحل الخلافات اللي بينه وبين القادة العسكريين لأن ده كان شخص عسكري طبعا وقائد كبير. تاني حاجة إعادة الأمن في ربوع الإمبراطورية الرومانية، بدأ يحفظ الأمن والأمان والسيطرة والكلام ده. 3. المحافظة على أملاك الإمبراطورية الرومانية في الشمال والشرق، بدأ يحمي أو يحافظ، لأن أكتر الأماكن التي ترتبط بالسياسة الخارجية والتهديدات وكمان الأمن القومي الروما كان جهة الشمال وجهة الشرق. أكبر اتجاهين كانوا بيمثلوا تهديد لروما. زائد فوق كل الكلام ده تحقيق العدالة الاجتماعية للمواطنين، بدأ ان هو يجيب او يحقق العدالة وكل واحد ياخد حقه وكده يعني. بعد كده بنروح بقى لانقسام الامبراطورية الرومانية. ازاي الامبراطورية الرومانية انقسمت؟ بيقول لك اتقسمت طبعا ليه هنا لامبراطورية الرومانية الغربية والشرقية. الامبراطورية الرومانية الغربية دي كانت عاصمتها طبعا روما، وكمان اسباب السقوط بتاعها سقطت على يد البربر دول اللي هم سكان شمال افريقيا، وانتهت اخر حضارات العالم القديم. اخر حضاره انتهت اللي هي الحضاره الرومانيه دي، لان ما بقاش في حضارات بقت كده بانتهاء الحضاره الرومانيه. طب الامبراطوريه الرومانيه الشرقيه
اللي هي كانت بتتسمى باسم الدولة البيزنطية، وكانت العاصمة بتاعتها القسطنطينية. دي انتهت طبعا باستيلاء او بسيطرة السلطان العثماني محمد الثاني على مدينة القسطنطينية بعد عمل بطولي جدا للسلطان محمد الثاني. ولما فتح مدينة القسطنطينية لقب بمحمد الفاتح، لأنه فتح عاصمة الروم في الفترة دي، أو عاصمة الدولة البيزنطية في الفترة دي. وكان سقوط الإمبراطورية الرومانية الشرقية حدث مهم جدا، لأن انتهت العصور الوسطى وبدأت العصور الحديثة. سقطت بعد الإمبراطورية الرومانية الغربية ب1000 سنة. الإمبراطورية الرومانية الغربية سقطت 476، إنما الشرقية سقطت بعدها ب1000 سنة 1453. الإمبراطورية الرومانية ظلت موحدة حتى عصر الإمبراطور سيودوسيوس اللي هناخده بعد كده أواخر القرن الرابع الميلادي بالتحديد. فضلت موحدة لحد ما سقطت تحت إيد العثمانيين بقيادة محمد الفاتح. نكمل وناخد الحياة الاقتصادية عند الرومان. نعمت إيطاليا طبعا بأراضي زراعية واسعة، أراضي كتيرة جدا، وموارد كتيرة طبيعية وبشرية. يعني طبيعية كتير جدا، مناخ بقت وموقع جغرافي وهكذا، وبشرية يعني أيدي عاملة وأراضي زراعية وغيره. جعلت الاقتصاد الروماني قائم على الزراعة والتجارة، ومعاهم كمان الصناعة. نشوف الزراعة مثلا. الزراعة كانت أساس الحياة في روما، كان الكل بيشتغل في الزراعة، جميع أفراد الأسر والعبيد كمان، الكل بيشتغل هناك بالزراعة. النشاط الزراعي كانت تعتمد عليه الإمبراطورية الرومانية بشكل كبير. نشوف كمان إن الملكية الفردية كانت قائمة في روما منذ أقدم العصور. الملكية الفردية يعني إيه؟ يعني الأراضي كانت ملك للأفراد، زي العراق الأراضي ملك للأفراد، زي اليونان الأراضي ملك للأفراد، بس عكس مصر كانت الأراضي ملك للملك. مين اللي كان بيسيطر على الأراضي؟ كانت الطبقة الأرستقراطية، الناس اللي معاها فلوس، الناس الغنية جدا. كانت بتمتلك مساحات واسعة من الأراضي الزراعية، بيسيطروا على أجزاء كبيرة جدا من الأراضي. وكانوا بيشغلوا عندهم طبعا العبيد، الناس اللي بتشتغل هناك. كمان هنا من أهم المحاصيل الزراعية اللي اتزرعت هناك في روما، عندك محاصيل القمح. القمح ده كان أهم المحاصيل عندهم، كانوا بيعتمدوا عليه بشكل كبير جدا، لدرجة إن بعد ما سيطرت روما على مصر أصبحت مصر مخزن للقمح الدائم. الجماعة الرومان دول كانوا بيستغلوا الأراضي المصرية وبيبعتوا حوالي 135 ألف طن من القمح، وده رقم ضخم قوي. كانوا بيبعتوه من مصر لروما عشان طبعا يأكلوا السكان بتوعهم، كانوا عدد سكانهم ياما والقمح مش مكفيهم، فكانوا بيشتروه طبعا من مصر. او مش بيشتروه، ده كانوا بيسرقوا ارضنا وبيستغلوها وبيودوا القمح ده ببلاش ليهم. طبعا مصر ام الدنيا، فهي اللي كانت بتوكل روما بقى. كمان عندك الزيتون، ده برضو كان مصر او كان بيتزرع في مصر. الفاكهة خاصة الكروم، الكروم ده اللي هو العنب. ومحاصيل البقوليات زي السمسم والفول والعدس والحاجات دي بسمها محاصيل البقوليات. كمان عندك هنا بيقول لك تربية الحيوان بقى. تربية الحيوان، بس قبل ما اروح لتربية الحيوان عندنا شوية معلومات على الزراعة ممكن نستفادها من اللي احنا قلناه ده. ان القاسم المشترك بين روما والعراق ومصر هو امتلاك الاراضي الزراعية، من حقك انك يبقى معاك مراضي. كمان الاراضي الزراعية في روما كانت ملك للافراد زي العراق بالظبط، وعكس مصر زي ما قلت لك. زائد ان كانت الاراضي في يد الطبقة الارستقراطية وبيعمل بها افراد الاسرة والعبيد، وده بيأكد على قد ايه كان معاهم مساحات كبيرة من الاراضي. بعد كده تربية الحيوان، كانوا بيربوا الحيوانات برضو زي الخنازير، الابقار، الاغنام، عشان يستفادوا من المنتجات والالبان والاصواف والجلود بتاعتها. طيب بالنسبة للصناعة، الصناعة كانت أقل أهمية من الزراعة، ملهاش أهمية كبيرة يعني أو عندهم مش شبه مثلا الزراعة. وتتمثل الصناعة عندهم طبعا في حاجات كتير، زائد إن الصناعات عندهم كان بيقولك صناعات تعدينية،
يعني قائمة على استخراج المعادن من المناجم، بيحفروا بقى في الجبال وفي الكلام ده ويطلعوا المعادن. صناعة الأدوات اللي كانوا بيستخدموها، صناعة الأسلحة من الحديد والرصاص والقصدير، وطالما قال الأسلحة أو زي ما هنشوف كده هنقول سؤال دلوقتي بيشمل كل الصناعات دي. صناعة الأسلحة، صناعة العملة والمجوهرات، وده خاص بالتجارة طبعا طالما هيبقى في عملة وكده، من الذهب ومن الفضة. كمان عندك أو ممكن نحط سؤال على الصناعات التعدينية كلها. نقول مثلا إن الصناعات المعدنية دي كلها أكترها صناعات بترتبط بالأمن القومي الروما، الدفاع والحماية وكده، أو السياسة الخارجية لروما، يعني الحروب برضو والتوسعات، أو التوسعات العسكرية لروما. كل الصناعات المعادن دي كانت بترتبط بالأمن القومي وكده. عندك صناعة الحديد والرصاص والقصدير، دي أكتر المعادن كانت بتستخدم بالتحديد في العصر الجمهوري عشان طبعا حروب روما الكتيرة. عندك الذهب والفضة والبرونز، دي معادن بترتبط بالطبقة الارستقراطية، ان هما بيكونوا ثروة يعني وفلوس وكده. كمان عندك هنا الصناعات الحجرية بقى، دي اللي طبعا قائمة على الأحجار، محاجر وكده اللي بتجيب منها الطوب. والصناعات الفخارية طبعا عايزة أراضي زراعية بواسطة مصانع صغيرة من الفخار. كمان صناعات أخرى زي النسيج اللي هي المنسوجات، الصباغة، الطوب، النجارة، كل دي كانت صناعات عندهم. آخر حاجة بقى في حصة النهاردة هي التجارة. التجارة في العصر الملكي وفي العصر الإمبراطوري. التجارة ليها هنا حاجتين، هناخدها في العصر الملكي كانت عاملة ازاي، وفي العصر الإمبراطوري برضو كانت عاملة ازاي. التجارة هنا في العصر الملكي كانت قاصرة على تبادل البضائع والسلع بين الأقاليم الرومانية، بيبيعوا وبيشتروا مع بعض كده، ممكن نقول عليها تجارة داخلية في وسط كده روما. إنما ازدهرت التجارة في روما بشكل كبير خاصة في العصر الإمبراطوري. يعني إيه؟ يعني أيام أكتافيوس. ليه بقى؟ بسبب هيمنة يعني سيطرة الإدارة المركزية اللي هي الحكومة في روما على الإمبراطورية في الداخل والخارج. كل الأراضي جوه وبره روما كانت بتسيطر عليها الحكومة بتاعت أكتافيوس دي، فده شجع على نشاط التجارة. كمان تأمين الملاحة البحرية بفضل قوة الأسطول الروماني، قدروا إن هم يأمنوا الملاحة في روما بالكامل. كمان عندك هنا إعطاء الفرصة لقرطاجة لممارسة نشاطها التجاري من جديد، وده بيدل على التسامح الاقتصادي. أو لما يجي لك سؤال يقول لك اتبعت روما سياسة التسامح مع قرطاجة، ايوه فعلا، لانها سمحت ليها انها ترجع تمارس نشاطها التجاري من تاني. كمان عندي هنا احنا قلنا اعطاء الفرصة لقرطاجة، تقدم السفن التجارية بشكل كبير عن السفن اليونانية، ان السفن بتاعت روما بقت بتتفوق على او روما كانت بتتفوق في صناعة السفن على اليونان، وده تطور كبير جدا. زائد كمان استخراج كميات كبيرة من الذهب والفضة في روما، ده كان دليل طبعا على المبادلات التجارية وعلى النشاط الاقتصادي اللي كان موجود. عشان كده صنعوا عملات مختلفة زي ما انت شايف كده. وأصبح البحر المتوسط طريقا داخليا بين أو يربط بين الولايات الرومانية، وده طبعا بيدل على مدى اتساع الأراضي الرومانية أو مدى اتساع الإمبراطورية الرومانية. وكمان انتشار ظاهرة اسمها ظاهرة الإقطاع اللي هم طبعا الأرستقراطيين. وننتهي كده بحصة النهاردة لحد هنا إن شاء الله.